في حفل شيخ من شيوخ البدارين، بسرق حصان الشعر وارخي عنانه، واقطف ثمر ملاق من بيت بيتين، واهديكم عصما علىها ضمانه. شاعر متمكن وحب الوفيين، بيني وبين ابن العمومة ميانه. ابو محمد يعسى عمره سنين، رعي محلي يوم اجي في متسانه. يا مرحبا من حيث سرتوا ملايين، في مجلس الموسى ومجلس اخوانه. على الشحم والطيب والقام بالزين، وفنجان نشقر خالطه زعفرانه. عند الكريم اللي جمع دنيا ودين، ما شاء الله اذكر خالقي قلشانه. ابن الكرام اللي على العسر واللين، ملقى الضعيف اللي شكى من زمانه. كل الموسى في المواجب وفيين، للجار والمحتاج فيهم ليانه. كم واحد جاء عندهم حده الدين، من فضلهم خلى السلف والديانه. شجرة وفا تدري من اللافح الشين، هم زبن اللي جاير الوقت خانه. اشوف بعيوني وعندي براهين، ما هو بقول فلان ولا فلانه. والمدح سوقه صوبكم يا البدارين، وتستاهلون الطيب وانتم مكانه. من عصر بن بدران عامر الى الحين، ما للردى عند البدارين خانه. ابن الزعيم اللي به الناس دارين، قال التسعية بلك واعلم بيانه. ورد الحقوق الاوله والقضاء زين، والدوسري ما هو بيرضى لهانه. وابن ضمين الضيف في العسر واللين، يوم اشتهر فيه نقد حاتم زمانه. وخوال حكام البلاد الميامين، اللي حموا الاسلام من كل خانه. تاريخهم تشهد عليه الدواوين، ومن لا عرف عنهم يراجع كيانه. وحنا الدواسر نعرف بسلمنا الزين، ناخذ ونعطي حق ونحفظ ضمانه. وحنا الدواسر في المهمات صلفين، واسم العصا للجار يعطي حصانه. وحنا زايد في اللقا ضربنا شين، ضد الخصيم اللي نوب اللعانه. وحنا زايد الحكومه وفيين، من الله خلقنا ما نعرف الخيانه. الله يبيض وجه موسى البدارين، نومس بني عمه ونومس اخوانه. وشارك بوضحي عسى زين، ترهي على الاول وتعطي ضمانه. الله يوفقها السعد قول وامين. والشيخ موسى الله يعلي مكانه، ولا ننقص حقوق الرجال العزيزين. طيب العرب لا ما يجوز حدانه، سلوم العرب عندي على الراس والعين، وكل على سلمه يعدل رهانه. وصلوا على اللي بين الحق بالدين محمد المبعوث سر وعلانه. سلامتكم. الله.